السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أرجو أن تكونوا بخير وعافية وسعادة وسلامة. هناك استفسارات كثيرة وردت إلي في الواتساب. يسألني كثير من الإخوة عن شروط الترجمة، عن طريقة الترجمة، وعن أسلوب كيفية الترجمة. يريدون الترجمة من الأردية إلى العربية ومن العربية إلى الأردية، وظاهر كل ظهور أن عملية الترجمة من العمليات الصعبة، لأنها تحتاج في آن واحد إلى معرفة أشياء كثيرة متعددة. ومن أجل ذلك لقد أجلنا تسجيل هذه الحلقة، وأردنا أن نجد مواد كافية حول الموضوع نفسه. وبحمد الله نحن لقد اطلعنا على تلك المقالة القيمة التي كتبها أستاذنا أبو طاهر صديق الأركاني حفظه الله ورعاه، وأردنا أن نقدم إليكم ملخص ما كتبه الشيخ عن الترجمة الناجحة وعن كيفيتها، وسنقدم إليكم تلخيص ذلك المقال، وسنضيف إليها أشياء أخرى نحسبها مهمة كذلك، وسنقدمها إليكم في حلقات عديدة. واليوم عندنا الحلقة الأولى، وهي عن شروط الترجمة، أو عن الشروط التي يجب أن توجد في المترجم. الشرط الأول أن يكون عالما باللغتين المعنيتين. طبعا الأمر ظاهر كل ظهور أن عملية الترجمة لابد أن تكون باللغتين، يعني أنت تريد أن تترجم نصا من اللغة الأردية إلى العربية، أو تريد أن تنقل نصا عربيا إلى الأردية، فمن العربية إلى الأردية ومن الأردية إلى العربية تحتاج إلى فهم لغتين اثنتين. وهناك كثير من الإخوة يتمهرون في اللغة العربية، يكتبون بها المقالات، لكنهم لا يقدرون على ترجمة النص العربي إلى الأردية بذلك النجاح الذي يحققونه حينما يكتبون باللغة العربية أو ينطقون بها. وذلك لأن عملية الترجمة مختلفة تماما عن فهم النص العربي، أو عن النطق باللغة العربية، أو عن الكتابة باللغة العربية، أو حتى أن التصنيف والتأليف باللغة العربية. لأنكم تعرفون أن إخوتنا العرب يكتبون باللغة العربية، لكنهم لا يقدرون على أن يترجموا نصوصهم إلى الأردية لأنهم لا يتقنونها. فبقدر إتقاننا للغتين تكون ترجمتنا ناجحة. فإن كان أحد ناجحا في اللغتين معا يكون مترجما ناجحا. ولكن كما تعرفون أنه لا يمكن أن ننقل نصا من لغة إلى أخرى كما هو، يعني أن ننقل جميع المعاني وجميع الجماليات التي يحملها هذا النص في هذه اللغة، أن ننقل كلها. وذلك لأن مفردات اللغة وأساليب اللغات تتغير، فهناك أسلوب يوجد في لغة ولكنه لا يوجد في لغة أخرى، وهناك مفردات كثيرة وألفاظ وكلمات توجد في لغة لكنها في الوقت نفسه لا توجد في لغة أخرى. فعملية الترجمة بهذه النسبة هي معقدة جدا، ولكنها في كل حال يمكن تحسينها وتطويرها مع اتخاذ هذه الخطوات وتوفر هذه الشروط التي سنأتي على بيانها في هذه الحلقة. فالشرط الأول الذي ذكرناه لكم هو أن يكون عالما باللغتين المعنيتين. فإذا أردت أن تترجم من اللغة الأردية إلى العربية، أو من الأردية إلى العربية، أو من العربية إلى الأردية، يجب عليك أن تكون ماهرا في هاتين اللغتين كلتيهما. الشرط الثاني أن يكون ملما بقواعد النحو والصرف.
هذا بالنسبة للعربية. إذا أردت أن تترجم من اللغة العربية إلى الأردية يجب عليك أن تكون عارفا بها بقواعدها، لأنك تعرف هذه جملة اسمية، وهذه جملة فعلية، هذه جملة إنشائية، وهذه جملة خبرية، وهذه استفهامية، وهذه جملة فيها شرط، فيها مفعول، هذا فاعل، هذا مفعول، هذا ظرف. فلمعرفة هذه الأشياء يجب أن تكون عالما وعارفا بقواعد النحو والصرف، هذا في اللغة العربية. كذلك باللغة الأردية أيضا يجب أن تكون عارفا بقواعدها، بنحوها وبصرفها، ولها كذلك قواعد وكتب تستحق القراءة وتستحق الدراسة جيدا لمن أراد أن يكون مترجما ناجحا. والشرط الثالث أن يتمهر في البلاغة. مجرد فهم اللغة أو مجرد معرفة القواعد لا يكفي. للتواصل أو التفاهم يمكن أن نكتفي بحفظ المفردات وبفهم اللغة لقضاء حوائجنا. أما إذا أردت أن تنقل نصا من لغة إلى أخرى هناك يجب عليك أن تتمهر في البلاغة، ولا تكون ماهرا في بلاغة لغة واحدة، بل تكون ماهرا في بلاغة اللغتين الاثنتين. الشرط الرابع أن يعرف خصائص الأبواب. اللغة العربية لغة الاشتقاق، وفي هذه اللغة كما تعرفون هناك أبواب، وكل باب له خصائصه، باب إفعال، وباب التفعيل، وباب المفاعلة، وكذلك أبواب المجرد. فكل باب له خاصية، ميزة، ويؤدي معنى يختص به. فإذا أردت أن تكون مترجما ناجحا يجب عليك أن تعرف خصائص الأبواب. مثلا باب التفاعل، هذا يعني أن الفعل صدر من الجانبين، تصالح يعني الصلح، عملية الصلح أو عمل الصلح، فعل الصلح صدر من الجانبين، تصالح. الخامس أن يدرك اختلاف المعنى باختلاف السياق. لابد أن يكون الرجل عارفا. هناك تكون كلمة أو جملة هي لا تختلف، الكلمات لا تختلف، الأسلوب لا يختلف، لكن معناها يختلف. كلمة ماذا، نحن نقول ما هذا، يمكن أن يكون هذه جملة استفهامية، ولكن يمكن أن يكون هذا للإنكار وللتوبيخ. ما هذا يعني يجب عليك أن لا يكون هذا هكذا. فإذا معرفة السياق ومعرفة اختلاف المعنى باختلاف السياق هذا من واجبات المترجم وشروطه. وهذا شرط سادس. الشرط السادس أن يتمتع بدقة في اختيار الألفاظ والتعابير. إذا أراد المترجم أن يكون ناجحا فعليه أن يكون دقيقا في اختيار الكلمات والتعابير. وطبعا هذا يكون في اللغة الثانية التي يترجم إليها، فلا بد أن يكون دقيقا وأن يكون أمينا مع الكلمات، مع المفردات، مع المعاني التي يريد نقلها وإيصالها بلغة أخرى. ولأن المعاني كما تعرفون الأصل هو المعاني، فإذا تغيرت الكلمات واختلفت التعابير فستؤدي غير المعنى الذي قصده المصنف في اللغة الأولى. إذن من واجبات المترجم الناجح أن يأخذ الحيطة والحذر، وأن يكون دقيقا في اختيار الألفاظ والتعابير، وأن يستخدم التعابير التي تكون قريبة أو أقرب إلى المعنى الذي يريد الكاتب إيصاله. الشرط السابع هو أن يكون واسع الاطلاع على كتب الأدب والشعر. هذا شيء يهمله كثير من الناس. معرفة الأشعار ومعرفة الأدب بالنسبة إلى المترجم هذا واجب، لأن هناك الأمثال وأشعار ترد في الكتابات المختلفة في كتب مختلفة، وهي تؤدي قسطا كبيرا من المعاني، والمعاني الكثيرة هي تؤدى وتكتب وتوصل إلى المخاطب من خلال بيت من شعر. فإذا من واجبي ومن شروط المترجم الناجح أن يكون واسع الاطلاع على كتب الأدب
والشعر، وذلك لا يكون في لغة واحدة بل في اللغتين التي يريد الترجمة منها وإليها. الثامن أن يقتدي بأدباء وكتاب ماهرين. أن يقتدي، كيف يقتدي؟ على المترجم أن يقتدي. هنا الاقتداء بالمترجمين. إذا أردت أن تكون مترجما ناجحا خذ كتابا مترجما من لغة إلى أخرى. مثلا أمامنا كتاب أبي الحسن علي الندوي رحمه الله، ماذا خسر العالم؟ فهذا الكتاب كما أنه موجود بالعربية كذلك توجد له ترجمة باللغة الأردية، فتأخذ هذين الكتابين، الكتاب واحد طبعا لكن بلغتين مختلفتين، تأخذ هذين الكتابين وتنظر تقارن بين الترجمة أو تقارن بين الأردية والعربية وتنظر كيف ترجم هذه الجملة وكيف ترجم هذا التعبير، وهكذا تتعلم. وخاصة عندنا في شبه القارة الهندية إذا أردنا أن نكون ماهرين في الترجمة من العربية إلى الأردية أو من الأردية إلى العربية، فكتب شيخنا أبي الحسن علي الندوي رحمه الله هي فيها متعتان، متعة العلم والأدب وكذلك متعة تعلم الترجمة. فنقرأ كتبه بالأردية وبالعربية كليهما، فنتعلم أيضا ونتثقف كذلك ونتعلم الترجمة. أن يعرض أعماله على خبراء في الترجمة. طبعا كل عمل إذا كنت لا تتقنه فتقتدي بمن هو أمهر منك، وإذا كتبت مقالة فتقدمها إلى أديب ماهر أو إلى كاتب ماهر لكي يخبرك عن مواطن ضعفك وعن مواطن قوتك، فأنت تطور مهاراتك وتطور ما لديك من المهارات ومن الملكة. وإذا كان هناك جانب ضعف فأنت تحاول أن تدفعه من نفسك، فأن تعرض الترجمة على من هو أمهر منك لكي يخبرك عن أخطائك. تكون هناك أخطاء كثيرة في ابتداء تعلم أي شيء، فلا بد أن يعرض أعماله على خبراء في الترجمة. والشرط العاشر وهو بالنسبة إلى الإفادة مهم جدا، هو أن يتجنب الإفراط في استخدام الكلمات الغريبة. ربما نترجم كلمة من لغة إلى أخرى وتلك الترجمة تكون أصعب، يعني من تلك اللغة ربما نترجم كلمة عربية إلى اللغة الأردية والكلمة الأردية التي كتبناها تكون أصعب من الكلمة العربية. فإذا الاجتناب والتجنب من الألفاظ الغريبة لتكون الترجمة مفهومة وسهلة إلى القارئ، هذا هو واجبنا. فهذه شروط 10 يجب مراعاتها على من أراد أن يكون مترجما ناجحا. وهناك أمور أخرى وفوائد أخرى سنسجلها لكم في مقاطع أخرى لتستفيدوا منها في تعلم الترجمة أو في التدريب على الترجمة الناجحة. والآن نكتفي بهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.